What's up, man? What's up, my nigga? You know how we represent, nigga, all day, every day. You know what I'm saying? Blood chin up in the motherfucking East, Yeah, nigga. blood A-Rap game, style, man. nigga. You Fucking check us Middle out, East in nigga. this bitch. You know what I'm saying? We keep it real, nigga. Yeah. هاي ال cousin من رام الله، كيف حالك خيي؟ الحمد لله. سلم على التشل cousin. عم تمزيه نايم. نايم، شو بدنا نسوي؟ حماد ورجينا شعرك قبل ما تقصه هنا. Blood game, nigga. تعال على الضوء، تعال على الضوء. لف لف اشوف، لف ولك لف اشوف، ابدا اشوف الشعرات. ولك لف، بدي اشوف الشعرات قبل ما تقصهم، مش بدك تشوف؟ كيمتك كيتك. اطلع روح. الاخ فادي او barber shop، هذا الحلاق بدك تحلقوا عنده، تعالوا. فادي حط لك سلام. اشوف شعراتك كيف بدك تقصها. خليتني اجيب الكاميرا، بدك تورجيني ولا بدكش تورجيني؟ طب البس منديل انت وخلص لعاد. عليك الله بكره رايح اخطب. ياخذك الله ان شاء الله. يلا حماده يلا. يلا تعال نصورك عن على كس. اليوتيوب راح احطنا. طيب يلا يلا. طب معي سيجاره. يلا يا زلمه زدتها برا يا زلمه، ممنوع التدخين هنا، دخيل الله مش شايف في خمسه هنا. نعم انا الاصلي، هذا اللدو. هذا احمد بس بقولوا له حماده الثاني. ولا انا اكبر منك، كيف بيقولوا له احمد حماده؟ تعال تعال خلينا نكسر لك شعراتك، تعال. تعال زكيت. تعال يا ابونا. ابونا راح يا ابونا. عيط. استنى استنى زيد. ارجع للاخر كثير شوي. استنى ابعد ابعد. قصها قصها يا فادي، قصها مرة واحدة. قص قص يا فادي. خذ راحتك. شو هذا خلينا نفصل ولا؟ ما بقول لك بدي جاي اغسل من بدي الحياة تطلع. طلع لسه طلع ما شو ولا شيء. يلا اصبر.